صباح الخير. أنا هتكلم عن المناهج المختلفة في النحو العربي. في كذا منهج. النحويين استخدموا مناهج مختلفة. أقدم واحد هو سيبويه. يعني أقدم واحد عندنا كتاب كامل له اسمه الكتاب، هو سيبويه. هو المنهج بتاعه ممكن نسميه روائي، يعني هو بيحكي رواية عن الكلمات. هو بيقارن الكلمات 2-2، يعني ده أقوى أو ده أضعف، أو يعني ده منهج يعني مختلف خالص عن منهج المبرد. المبرد هو ما حضرش سيبويه وكتب الكتاب بتاعه. ممكن نسمي المنهج اختلافي، يعني كل ما يشوف اختلاف ما بين كلمة وكلمة، اختلاف في الشكل، اختلاف في المعنى، اختلاف في لازم يكون في اختلاف في المنهج النحوي في تفسير الكلمة. فهو يبقى كده عند المبرد في أحوال مختلفة للكلمات المختلفة. ده يختلف خالص عن منهج سيبويه. سيبويه كان بدور دائما عن السبب الوحيد اللي وراء كل المظاهر المختلفة في النحو. فهو المبرد بيشوف كل كلمة مختلفة عن بعض، يعني فده يعني اختلاف شديد في المنهج النحوي ما بين سيبويه من ناحية والمبرد. بعد كده عندنا ابن السراج. ابن السراج هو طالب المبرد، فهو درس المنطق اليوناني، فهو عايز يطبق علم المنطق اليوناني على النحو. فهو النظام بتاعه كله مبني على تقاسيم. مثلا يقول الكلمة يا اسم يا فعل يا حرف. إذا كان اسم يبقى يا منصوب يا مجرور يا مرفوع. إذا كان فعل يبقى يا مضارع يا أمر يا ماضي إلى الآخر. يعني كل اللغة كلها، كل الكلمات يعني تدخل تحت تقاسيم مختلفة. هو بيقسم اللغة تقاسيم مختلفة. ده بعيد جدا عن طريق يعني منهج المبرد، اللي هو مبرد كان عايز يحط كل الكلمات المختلفة في إطار مختلف، وبيزود الأمثلة، بيزود كتير الأمثلة علشان يجمع كل الأمثلة الموجودة في اللغة. وده يختلف كمان عن منهج سيبويه، اللي هو بيدور عن السبب الوحيد اللي موجود وراء كل الظواهر النحوية. فهو أنا بسمي منهج سيبويه روائي، يعني هو بيحكي عن الكلمات وبيقارن الكلمات 2-2، بيشوف وبيحاول يدور عن المشترك ما بينها، مشترك نحويا ما بين كل وفي الآخر نتيجة سيبويه في النحو إنه اللغة كلها، كل اللغة مسند ومسند إليه. يعني أي حاجة في اللغة، أي ظاهرة لغوية في اللغة هي مسند ومسند إليه. ده بعيد جدا عن منهج المبرد اللي هو اختلافات ما بين كل الكلمات، كل أقسام اللغة كلها مختلفة عن بعض، ومختلف أيضا عن منهج ابن السراج اللي هو منطقي بناء على تقاسيم. يعني يقسم اللغات في تقاسيم ممكن نقول على مستوى اللغة كلها. فثلاث مناهج مختلفة خالص مهمة جدا. احنا ورثة النحو العربي اللي احنا بندرسه وبندرسه، هو كله مبني على او وارث لابن السراج. مش بندرس النحو دلوقتي في المدارس في مصر مثلا، مش بندرس النحو على منهج سيبويه ولا على منهج المبرد، بس على منهج التقاسيم للغة اللي هو اصلا منهج ابن السراج.